أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، برحب بيكم فقرة جديدة من برنامج روشتة. النهاردة مع واحد من الأدوية اللي بيشغل ناس كتير، طبعا مشكلة السعال وخاصة السعال الجاف بتقلق طبعا المريض والآباء والأمهات، وخاصة مشكلة السعال الجاف لدى الأطفال والرضع. النهارده في رحلتنا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه مع واحد من افضل الادويه اللي بيتم استخدامه او وصفه من قبل الطبيب او الصيدلي لعلاج السعال. النهارده معانا مفاجاه، مكونات او اشكال ثلاثيه. النهارده معانا سيليكون في منه نقط، وفي منه تحاميل او لبوس، وفي منه تابلس ايضا. لكن لو جينا نتكلم النهارده في رحلتنا طبعا العلميه عن سيليكون، الناس اللي بتبحث عن معلومات عن سيليكون واحد من اشهر الادويه اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه اللي بيتم استخدامها لعلاج الكحه الجافه. والنهارده في رحلتنا هنتكلم عن سيليكون. اسم الدواء اللي معانا النهارده هو سيليكون. نوع الدواء هو من أدوية اللي بتعمل على تهدئة السعال، وخاصة السعال الجاف، أي إنه بيتم وصفه من قبل الطبيب أو الصيدلي لعلاج طبعا الكحة الجافة. المادة الفعالة الموجودة في سيليكون هي الهيدروكلورايد بيبيزيتات، وهذه المادة طبعا بتساعد في علاج الكحة الجافة. الشكل الدوائي طبعا في منه أقراص ولبوس ونقط. لو جينا نتكلم النهارده اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه عن سيليكون، الاشكال الثلاثيه اللي بيستخدم لعلاج الكحه الجافه. لكن ايه هي مكونات دواء السيليكون؟ زي ما قلنا لحضراتكم، حد يقول لي ليه بتقول مكونات الدواء؟ اقول لك عشان لو حد عنده حساسيه من مكونات الدواء بيمنع استخدامه. قال ب موانع استخدام اي دواء الناس اللي عندهم حساسيه من مكونات الدواء. الماده الفعاله الموجوده النهارده هي هيدروكرايد بيبي زيتات، وهي موجودة في بعض الأدوية زي ما قلنا لحضراتكم، زي السيرينول شرب، وزي سيناوايت أيضا، وبعض الأدوية اللي بتكون بدائل للسيليكون. هذه المادة هي مهدية للسعال، بتعمل آلية عملها عن طريق تظبيط مركز السعال بالمخ، وخاصة السعال الجاف. لكن لو اتكلمنا عن أنواع دواء السيليكون زي ما قلنا لحضراتكم، عندنا سيليكون أجراس. سعر العبوة 14 جنيه، فيها 20 تابلس، وهي بتحتوي على 2 شريط، كل من شريط طبعا فيه 10 أقراص، بيحتوي كل قرص على 2 مللي جرام من المادة الفعالة هي هيدروكلورايد. طبعا عندنا نقط سيليكون بتتاخد عن طريق الفم، وهي عبارة عن زجاجة قطارة بلاستيكية حجمها حوالي 15 مللي، وبتحتوي كل 1 مللي على 4 مللي جرام من المادة الفعالة اللي قلنا عليها. عندنا أيضا لبوس سيليكون للكحة، وهي عبوة فيها 6 لبوسات أو 6 تحاميل، وتحتوي كل تحميلة على 10 مللي جرام من المادة الفعالة. لكن ايه هي دواعي استخدام او استخدام السيليكون بوجه عام؟ بيتم وصف السيليكون تحت اشراف الطبيب او الصيدلي في علاج طبعا الكحة الجافة، ايضا مهدئ للسعال. ايضا زي ما قلنا لحضراتكم، السيليكون واحد من الادوية المميزة جدا اللي بتعمل على طريق طبعا اذابة البلع. لكن الهدف الاساسي من طبعا استخدام السيليكون اعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، او اهم دواء استخدام السيليكون هنعرفها بعد الفاصل. رجعنا لكم اعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية. من اهم دواء استخدام السيليكون، اول حاجة بيعالج الكحة الجافة، ايضا بيعالج السعال لدى المدخنين، وايضا بيعالج الكحة اللي بتكون مصحوبة لاعراض البرد والانفلونزا. طبعا اهم حاجة في العلاج عندنا على قناة شمس العالم الذهبية، احنا بنقول المادة الفعالة، وبنقول دواء الاستخدام، وايضا هنتكلم عن الجرعة وطريقة الاستخدام. الجرعة وطريقة الاستخدام بيحددها الطبيب أو الصيدلي، بس طبعا الأطفال أقل من 2 بتكون 4 نقط من 2 إلى 3 مرات يوميا. لكن اللي بيحدد الجرعة هو الطبيب أو الصيدلي. من 2 إلى 6 سنوات بتكون من 8 نقط إلى 6 نقط، أو من 6 نقط إلى 8 نقط 3 مرات يوميا. طبعا اللبوس بتكون من لبوسة إلى لبوسين، طبعا من 2 إلى 3 مرات، لكن بيحدد الجرعة وطريقة الاستخدام الطبيب. طبعا من سن 6 سنوات إلى 12 سنة ممكن ياخد نقط 10 نقط من 2 إلى 3 مرات يوميا، أو لبوسة 3 مرات يوميا. فوق 12 سنة طبعا ممكن ياخد قرص 3 مرات يوميا، أو 20 طبعا نقطة 3 مرات يوميا. يبقى النقط ممكن تنفع للأطفال، ممكن تنفع للأطفال، وممكن تنفع للكبار. أيضا التحاميل ممكن ينفع للأطفال والكبار. لكن الجرعة الكبار طبعا من ناحية التابلس بيكون
قرص من مرتين أو 3 مرات تحت إشراف الطبيب. مهم جدا أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية استشارة الطبيب أو الصيدلي قبل استخدام أي دواء. هل في أعراض جانبية؟ في أعراض جانبية. من الأعراض الجانبية للسيليكون طبعا ممكن يحدث نوع من النعاس أو الأرق، ممكن شعور بالغثيان أو القيء أو اضطرابات في المعدة. هل في موانع استخدام؟ في موانع استخدام. ألف بموانع استخدام أي دواء أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية. الناس اللي عندهم حساسية من مكونات الدواء بيمنع استخدام طبعا الدواء. المرضى اللي بيعانوا من عدم تحمل السكر بيمنع استخدامه. أيضا الحوامل والمرضعات بيمنع استخدام هذا الدواء. هل لعقار سيليكون وكورونا؟ بيلجأ البعض طبعا إلى تناول أقراص سيليكون أو دواء السيليكون طبعا تخلص من السعال الجاف، وهو أحد أعراض طبعا الإصابة بفيروس كوفيد 19، ولكن يجب على المريض استشارة الطبيب قبل استخدام أي دواء، وما ينفعش استخدامه بوصفة طبية. علاج سيليكون لمرضى الكبد طبعا ما ينفعش استخدامه للمرضى اللي بيعانوا بالتهابات في الكبد أو فشل كلوي إلا للضرورة القصوى تحت إشراف الطبيب. التدخلات الدوائية هي منهجية أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية. طبعا مهم جدا ان انا اقول للطبيب او الصيدلي على الادويه والمكملات الغذائيه والاعشاب اللي انت بتناولها قبل تناول هذا الدواء. طبعا مهم جدا اعمل فاصل بين اي دواء ودواء على الاقل من 2 إلى 3 ساعات. هل في بدائل طبعا لسيليكون؟ مهم جدا البدائل اللي فيها الماده الفعاله او ماده شبيهه. عندنا طبعا كوديلار شراب هو بديل للسيليكون وبيعالج السعال الجاف. عندنا ايضا نوتوسيل. النوتوسيل هو واحد من الشرابات اللي بتعالج السعال الجاف. وعندنا ايضا سينا وايت والسيرينول احد الادويه اللي بتعالج طبعا السعال الجاف. لكن مهم جدا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه استشاره الطبيب او الصيدلي قبل استخدام أي دواء. طبعا عندنا سيليكون واحد من التحاميل المميزة جدا اللي بيتم استخدامها لعلاج السعال لدى الأطفال، وأيضا في منه شكل دوائي. عندنا من الأشكال الدوائية الأخرى للسيليكون عندنا نقط تنفع للكبار وتنفع للأطفال وممكن تنفع للرضع. عندنا أيضا سيليكون تابلس للكبار. لكن حد يقول لي طب سيليكون لبوس الأحسن سيليكون ولا كفاصيل؟ طبعا عندنا كفاصيد وريكتوبلكسين والمينوفيلين هما احد ثلاثه الادويه الموسعه للشعب الهوائيه وفي نفس الوقت بتعالج السعال. لكن لو جاي اتكلم عن سيليكون وكفاصيد عندنا لبوس سيليكون هو بيكون احد الادويه اللي بيتم وصفها كمهدئ للسعال وبيخفف من الكحه الجافه لانه بيحتوي على الماده الفعاله اللي قلنا عليها فاكرين هي ماده الهيدروكرايد الزنزانات. اما طبعا الكفاصيد بيحتوي على ماده الباراسيتامول. طبعا الكفاصيد بيحتوي على ماده الباراسيتامول وده بيكون علاج لاعراض البرد والانفلونزا وما يصاحبها من كحه وسعال. وبيحتوي على الماده الفعاله هي طبعا الباراسيتامول وخلاصه نبات الجرنديليا، وهذه الماده بتخفف من الكحه، وخلاصه نبات الجليسيوم طبعا وبيحسن هذه الماده من التنفس. طبعا وزيت النايلو طبعا بيكون مضاد للالتهابات ومضاد للميكروبات. ايضا هذا الدواء مميز جدا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه. كنا في رحله مع سيليكون. هل في اضرار للبوس سيليكون؟ ايضا في اضرار للبوس سيليكون، ممكن يعمل اضطراب في المعده. ايضا الدواء ليس له تاثير طارد للبلغم اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه. تابعونا، لكم منا كل التحيه.